وحشتوني. الحب واحترام الذات، وليه ما ينفعش اضحي بنفسي عشان حد. الحب من اجمل المشاعر اللي ممكن اي انسان يعيشها، لكن عمره ما كان معناه انك تلغي نفسك او تتنازل عن كرامتك عشان ترضي حد. في ناس بتفتكر ان التضحية بالنفس دليل على الحب الحقيقي، لكن الحقيقة ان الحب الصحي بيكبر الشخص مش بيكسره، وبيديله امان مش خوف. يعني ايه احترام الذات؟ احترام الذات هو ان انت تكون عارف قيمتك وتحترم مشاعرك واحتياجاتك، وما تسمحش لاي حد يقلل منك او يهينك. هو ان انت تقول لا لما حاجة تجرحك، وتقول كفاية لما تلاقي نفسك بتتعب اكتر ما بتفرح في العلاقة. اللي بيحترم نفسه مش شخص اناني، لكنه شخص فاهم ان قيمته مش مرتبطة برضا الناس عنه. طب ليه بعض الناس بتضحي بنفسها عشان الشخص اللي بتحبه؟ في اسباب كتير قوي: الخوف من الفراق، الخوف من الوحدة، ضعف الثقة بالنفس، الاعتقاد ان الحب لازم يكون فيه تضحية بدون حدود، او التعلق زيادة عن اللزوم بالشخص لدرجة ان الحياة كلها بتبقى واقفة عليه، وده بيخلي الشخص يستحمل حاجات عمره ما كان يتخيل انه يقبلها. طب امتى التضحية تبقى غلط؟ التضحية جميلة لما تكون متبادلة، لكن بتبقى مؤذية لما تتنازل عن كرامتك، لما تسكت على الإهانة مرة واتنين، لما تغير شخصيتك بالكامل عشان ترضي الطرف التاني، لما تستحمل الكذب أو الخيانة أو التقليل منك، لما تهمل صحتك النفسية والجسدية، لما توصل لمرحلة إنك كل يوم بتخسر جزء من نفسك. يبقى دي مش تضحية، ده استنزاف ليك. طب ايه هي علامات ان انت بدأت تضيع نفسك جوه العلاقة؟ بقى رضا الطرف التاني اهم من راحتك، بقيت تعتذر حتى لو انت مش غلطان، خايف تعبر عن رأيك طول الوقت، بتحاول ترضي الشخص مهما كان الثمن، فقدت ثقتك بنفسك، بقيت حاسس ان سعادتك كلها في وجود الشخص ده. الحب الحقيقي بيعمل لنا ايه؟ الحب الحقيقي عمره ما بيعمل كده. الحب الحقيقي بيشجعك تنجح، بيسمعك ويحترم رأيك، بيخليك مرتاح وانت على طبيعتك، بيدعمك وقت ضعفك، بيحترم حدودك الشخصية، بيخليك تحب نفسك اكتر مش تكرهها. طب ليه ما ينفعش اضحي بنفسي؟ لان اللي بيحبك بجد مش هيطلب منك تخسر نفسك عشانه. لما تلغي شخصيتك او احلامك او كرامتك او صحتك النفسية، هتيجي لحظة تبص في المراية وتسأل انا فين؟ ولو العلاقة انتهت هتلاقي نفسك خسرت الشخص وخسرت نفسك معاه. طب ازاي احافظ على نفسي وانا بحب؟ افتكر دايما ان ليك قيمة، حط حدود واضحة، اتكلم عن اللي مضايقك بمنتهى الصراحة، اوعى تقبل الاهانة تحت اسم الحب، حافظ على اصحابك وحياتك واهدافك، خليك فاكر ان وجودك في حياة حد اضافة مش استسلام. طب ايه الفرق ما بين الحب والتعلق؟ الحب بيقول انا سعيد بوجودك لكن ليا حياتي وهواياتي، لكن التعلق بيقول انا من غيرك ولا حاجة. الحب بيبني شخصية قوية، لكن التعلق بيخلي الشخص متعلق بخيط رفيع ممكن يتقطع في اي وقت. رسالتي الاخيرة: اختاروا الشخص اللي يحبك وانت على طبيعتك، مش الشخص اللي يخليك كل يوم تغير نفسك عشان يرضى عنك. اوعى تفتكر ان الصبر على الاهانة وفاء، او ان السكوت على الوجع حب. حب نفسك الاول، لان اللي هيعرف قيمتك هيعرف يحب غيره بطريقة صح. الحب الحقيقي عمره ما بيطلب منك تضحي بكرامتك، ولا يحطك في منافسة بين نفسك وبين العلاقة اللي انت فيها. أفضل علاقة هي اللي تخليك ترجع لنفسك كل يوم وانت فخور بيها مش مكسور منها. ودمتم سالمين.